الفانكشن والمعادلات بشكل عام اتعملت وبتتطور في الاكسل عشان تسهل علينا شغلنا مع الارقام، ومنها السمبل ايكويشن زي الجمع وزي المعادلات الشرطيه البسيطه. يعني لو عايز اجمع 100 خليه تحت بعض او جنب بعض، اكيد مش هكتب معادله واقول له بيساوي A1 زائد A2 زائد A3 زائد A4 زائد A5 لحد ما اوصل لحد A99 زائد A100. طبعا يبقى انا لو مسكت آلة حاسبة يبقى اسهل، وكده الاكسل ما عمليش اي حاجه. انما هنا بيخش دور المعادلات البسيطه، وده اللي احنا هناخده النهارده ونشوفه، زي معادله الصم وزي معادله الافريج وزي معادله الماكس وزي معادله الميني. وتعالوا نشوف المعادلات دي بنستخدمها ازاي. استنونا. اهلا بيكم مره تانية. طبعا زي ما انتم شايفين قدامكم على الاكسل في شويه بيانات موجودين لطلبه على الاكسل قدامكم، طبعا شكلهم مش مترتب شويه، فاحنا محتاجين دلوقتي ننسق البيانات دي ونعمل تيبل او جدول يظبط الشكل العام بتاع التقرير، وبعدين نبدا ان احنا نعمل شويه الايكويشن او شويه المعادلات البسيطه زي الجمع وزي الافريج اللي هو المتوسط وزي طبعا الماكسيمم والمينيمم اللي هو اعلى رقم واقل رقم. وكمان هناخد معادله شرطيه مهمه جدا جدا لاي حد بيشتغل على الاكسل، وهي معادله الاف او قاعده اف. هناخد طبعا معادله الاف البسيطه، وطبعا في الفيديو اللي جاي واللي بعديه هناخد معادله الاف المركبه اللي هو ازاي ان احنا نركب اف جوه بعض كذا مره، وكمان ممكن نحط معاها اف اند واف اور واف نوت. اول حاجه طبعا هعمل سيلكت على منطقه العمل اللي انا عايز اشتغل فيها، طبعا ده كله الجدول بتاعي. بعد ما اقف عليه هبدا اختار نوع خط كويس اقدر ان انا اكتب بيه، وليكن نوع الخط ده، وبعد كده هديله حجم الخط 13 مثلا. وبعد كده هاجي طبعا هنا لو انا عايز اعمل بولد، وهنا طبعا انا مش عايز اعمل بولد ولا حاجه، وهنا لو انا عايز اعمل الايتاليك اللي هو يبقى الخط مايل شويه، وهنا لو انا عايز اعمل اندرلاين طبعا انا مش محتاج الكلام ده كله، وهنا طبعا لو انا عايز اعمل التيبل مانوال، وطبعا دي هنجي لها دلوقتي. بعد كده لو انا عايز الون اي خلايا بلونها من هنا، ولو انا عايز الون الخط بلونه من هنا. بعد كده هنيجي على الالاينمنت، اقول له ظبط لي كل الخطوط دي كلها وكل الكتابه دي في النص بالظبط بالشكل ده. طيب تعالوا نبص على الست حاجات دول بيعملوا ايه. لو انا جيت كبرت خليه مثلا بالشكل ده، وجيت وقفت على الخليه اللي فيها كلمه توتال، لو انا جيت اخترت دي كده بالشكل ده، ده كده معناه ان هو يخليها فوق، وده كده في النص، وده كده تحت، اللي هو الشكل الرأسي. عندي بعد كده الثلاثه اللي موجودين تحتهم، طبعا ده بيخليه يجي ناحيه الشمال، وده كده في النص بالظبط، وده كده على اليمين. يعني الاثنين دول مع بعض لو انا اخترت اللي فوق مع اللي على اليمين، معنى كده ان هو يخليها فوق خالص على اليمين. طبعا مع بعض بقدر ان انا اظبط الحاجه في المكان اللي انا عايزها بالظبط. بعد ما انا خلاص ظبطت الالاينمنت او المحاذاه على التيبل بالشكل ده، تعالوا بقى نعمل الجدول عشان نبدا نكمل الترتيب بتاعه او التنسيق بتاعه. طبعا انا عشان اعمل جدول لازم ان انا احدد النطاق اللي انا عايز اعمل فيه الجدول، وبعد كده بيكون عندي طريقتين اقدر اعمل منهم التيبل. انا عندي تيبل جاهزه الاكسل عندي مجهزها لي، وفي نفس الوقت عندي ان انا ممكن اعمل الخطوط واعمل التيبل بالشكل التقليدي خالص زي ما انا عايز. طيب حد دلوقتي هيجي يقول لي طب انا اعمل تيبل ليه؟ ما كده كده الداتا موجوده جوه مربعات عندي قدامي في الاكسل او في الخلايا. عايز اقول لكم على حاجه مهمه جدا، كل الخلايا اللي انتم شايفينها قدامكم دي هي يعتبر الشكل بتاعها او الظهور بتاعها وهمي، يعني انا شايفها ليا انا قدامي او المستخدم بيكون شايفها، بس لو جيت اطبع الكلام ده كله على ورقه مش هيكون ظاهر كل الخطوط اللي انتم شايفينها، هيكون الكلام كله موجود بنفس الشكل والترتيب، بس مفيش اي فواصل بتفصل ما بين الاعمده وما بين الصفوف. فانا مهم جدا طبعا ان انا اعمل التنسيق بتاع التيبل. طيب تعالوا ناخد الاول التيبل الجاهز، وبعد كده نمسحه ونبدا نعمل التيبل المانوال او اللي هو بنعمله بالتسطير اليدوي خالص. اول حاجه هعمل سيلكت على الداتا. طبعا في التيبل الجاهز انا مش محتاج الخليه بتاع التوتال دي خالص، هعمل لها ديليت لان هو بيتيح لي ان انا اضيف الروت توتال عادي جدا او المجموع يعني. وبعد ما اعمل سيلكت على النطاق اللي انا عايز اعمل له التيبل، عندي هنا اختيار اسمه فورمات تيبل، او ان انا ممكن لو رحت على انسيرت هلاقي عندي هنا كلمه تيبل. اول لما ادوس عليها هنا بيقول لي كرييت تيبل، وبعدين بدا يديني النطاق او الرينج اللي هو هيعمل فيه التيبل. طبعا هنا بيقول لي هيبدا من اول B4 لحد O9 اللي هو من اول الخليه دي لحد الخليه دي. طبعا لو دوست اوكي خلاص هو نزله لي، وده الشكل بتاع التيبل الديفولت، وبعد كده ابدا ان انا اغيره من هنا. طيب انا كده خدت خطوتين، انا ممكن ما اعملش الحته دي، نرجع تاني، وبدل ما اروح على انسيرت هاجي على الهوم هنا، وبعدين هختار فورمات تيبل، اختار الشكل بتاع التيبل اللي انا عايزه، وليكن هختار الشكل بتاع التيبل ده، وبعدين هقول له اوكي. كده التيبل نزل معايا ومفيش اي مشكله خالص. عندي شويه الاسهم اللي موجودين على الهيدنجز او العناوين انا ممكن الغيها، هي اسمها حاجه اسمها فلتر، طبعا هنشرحها بالتفصيل. طبعا هلغيها هنا من الفلتر بوتون، هتبدا تتلغي معايا. طبعا انا عايز اقول لكم على حاجه مهمه، اول لما عملت التيبل ظهر لي تاب جديده هنا اسمها تيبل ديزاين. التاب دي خاصه بس بالتيبل، لو انا جيت وقفت بره مش هلاقي التاب موجوده،
لو وقفت جوه طبعا هلاقي التاب ظهرت معايا عشان ابدا ان انا اتحكم شويه حاجات في التيبل اللي موجود. اول حاجه عندي طبعا هنا بيقول لي النيم بتاع التيبل A، طبعا هو بيسموه لي باي ديفولت تيبل 1 وتيبل 2. ممكن انا اغير الاسم بتاعه من هنا، ودي طبعا هناخدها في الحته المتقدمه، ان انا لو انا عملت له اسم اقدر ان انا اعمل ريفرنس عليه في معادله او فانكشن من غير ما اوصل للتيبل نفسه، ما اخدش منه داتا، يعني هو اوتوماتيك يبدا ان هو يعمل منه باك اب للداتا اللي جواه. عندي هنا الريسايز، لو انا عايز اغير مقاس التيبل اول لما ادوس هيفتح لي الريسايز تيبل عشان اغير الحجم بتاعه او النطاق بتاعه. طبعا الحاجات الباقيه دي كلها هناخدها واحده واحده. بعد كده لو انا عايز اعمل رو للتوتال هاجي هنا اقول له توتال رو، هيبدا ان هو يظهرها لي بالشكل ده، وبعد كده ابدا احط المعادلات اللي انا عايزها. ده كده بالنسبه لي بالنسبه للتيبل. وطبعا الجداول الجاهزه دي بتسهل علينا حاجات كتيره جدا، بس في بعض الحاجات معينه بيكون ليها قواعد ورولز شويه في التيبل، فممكن تبقى بالنسبه للمستخدم الاساسي او اللي لسه بادئ يستخدم الاكسل يحس ان هي معقده شويه، بس مع الادفانسد لازم استخدم التيبلز دي. وطبعا كل الحاجات دي هنوصل لها جزء جزء في شرح التيبلز وايه الحاجات المهمه فيها في الفيديوهات المتقدمه باذن الله. انا دلوقتي لو بعد ما خلصت التيبل وعايز بقى الغي الحاجه بتاعت التيبل نفسها واحافظ على الفورمات، هعمل ايه؟ هاجي هنا اختار على كونفيرت تو رينج، بقول له الغي لي القيود بتاعت التيبل وسيب لي احفظ لي الفورمات بتاعه. هاجي اقول له كونفيرت تو رينج وبعدين اقول له يس، هيبدا ان هو خلاص ما بقاش في التيبل الجاهز ما بقاش موجود، لغى التاب بتاعته، وفي نفس الوقت اللي احتفظت بالفورمات او بالتنسيق عليه بدون اي مشكله خالص. هنيجي طبعا بعد كده للجزء الثاني، هبدا ان انا امسح التيبل ده عشان ابدا اعمل بقى التيبل المانوال اللي هو بشكل يدوي. طبعا هعمل سيلكت على كل الكلام بالشكل ده، وبعدين هاجي هنا اقول له اعمل لي نو بوردر، وبعدين هاجي هنا اقول له اعملها لي نو فيل، واجي هنا كمان على الالوان اقول له اوتوماتيك. كده يعتبر انا رجعت التيبل لاصله، مفيش اي تيبل خالص موجوده، كل الموضوع البيانات بس متنسقه الخط واللون والحاجات دي كلها، خلاص ما عنديش اي مشكله. طيب اعمل بقى الحاجه الباقيه دي ازاي؟ اول حاجه طبعا هاجي اعمل سيلكت على المكان اللي انا عايز اعمل له جدول، وبعد كده هاجي على البوردرز هنا من الفونت، وبعد كده هقول له اعمل لي اول بوردرز على المكان اللي انا محدده لك، وبعد كده هاجي على التوتال دي اعمل لها موف هنا بالشكل ده. طبعا انا عندي شكل الماوس والحاجات دي كلها لما بتتغير بيديني حاجات تانية مختلفة او اوردر او الامر اللي هيتعمل في الاكسل بيتغير. يعني شكل الماوس اللي انتم شايفينه قدامكم ده اقدر ان انا اعمل منه سيلكت، لو اتغير للشكل ده هقدر ان انا اعمل منه موف، وطبعا دي هنشرحها في الجزء الثاني من الفيديو اللي انتم بتتفرجوا عليه دلوقتي. طيب نرجع تاني، انا خلاص عملت سيلكت للجدول كله، بس شكله لسه ما بقاش لذيذ كده وما بقاش شكله سهل. هاجي بعد كده اعمل على الهيدنجز بس او العنوان بس، هقول له اعمل لي ثيك اوتسايد بوردرز او اعمل لي خط تخين شويه على الشكل الخارجي بتاع العنوان او العناوين، ونفس الكلام هنزل على بقيه التيبل بالشكل ده، وهاجي كمان طبعا على الجزء كمان اللي في الاخر تحت بالشكل ده. طيب انا كده خلاص عملت الجدول كويس جدا، شكله بقى مناسب اكتر، بس محتاج شويه تاتشات بسيطه. اجي بعد كده على التوتال اعمل له سيلكت زي كده، لان ده هيكون اول عمود خاص بالمؤشرات الخاصه بالداتا اللي موجوده عندي في الجدول، وبعدين اقول له برده ثيك اوتسايد بوردر اللي هو عامل لي خط تقيل شويه عليه، وبعد كده تعالوا بقى ندي لون كده خفيف او لون او الوان خفيفه كده في التيبل عشان تبقى مظبوطه اكتر. هعمل سيلكت على كل العنوان بالشكل ده، وبعدين اجي على الالوان واقول له اديني لون اخضر خفيف مثلا بالشكل ده برده لذيذ. بس خدوا بالكم من الالوان، يعني اهم حاجه التقرير اللي انا بعمله ده هقدمه لمين قبل ما اعمل الالوان فيه. لو هقدمه طبعا لو في شغل وحاجه بروفيشنال شويه ما ينفعش ان انا اعمل الوان مختلفه والوان مبهرجه والكلام ده كله، لا يبقى حاجه كلها سيمبل او حاجات بسيطه. بعد كده هاجي على التوتال تحت وابدا ان انا اعمل له لون تاني مختلف، اللون الاصفر عشان الارقام والحاجات دي تبقى برضو زاهره شويه. وبعد كده هاجي الخط التقيل اللي تحت ده انا هعمله دبل لاين اللي هم خطين تحت بعض عشان ده اخر الجدول تحت بالشكل ده. مهم جدا في الحاجات دي كلها لما اجي اختارها، طبعا هو بيديني هنا شيب او شكل معين للبوردر، طبعا بيديني هنا خط صغير تحت بيقول لي ده البوتوم بوردر، انما الباقي الحاجات اللي انا بعمل لها سيلكت هي مش هتعمل لها حاجه، كل الموضوع ان هو يحط خط تحت، اللي تحتها يحط خط فوق، واللي هنا يحط خط على الشمال وهنا على اليمين وهكذا. فمهم جدا اكون واخد بالي من الحاجه اللي بدوس عليها بالظبط. طبعا الاول بوردرز هنا اول حاجه بختارها، لان هو هنا بيعمل البوردر الخفيفه خالص، بيعملها على الجدول بالكامل سواء من جوه او من بره كمان. فلو انا عملت السيك اوتسايد الاول وبعدين عملت الاور بوردر هيعيد الخط الرفيع على الخط التخين، ويبقى انا كده طبعا ما عملتش حاجه، هبدا ان انا اعيد تاني الثيك اوتسايد بوردر من اول وجديد. انا كده خلاص ظبطت الجدول، شكله كويس شكله لذيذ. بعد كده انا محتاج ان انا اعمل الستودنت ريبورت مع بعض، اعمل لهم دمج بمعنى اصح. طيب هعمل دمج ازاي او ميرج ازاي؟ انا عندي حاجتين، لو انا دلوقتي محتاج الخليه اللي جنبها ان انا ادخل فيها اي داتا، فانا هضطر ان انا اقسم الكلمه دي على السطرين. طبعا ده لو انا مش هكبر الخليه عشان تكون
على قد العنوان. نرجع تاني، انا هنا بعمل ايه بقى؟ عندي في الحاجتين دول في الالاينمنت حاجه اسمها الوراب تكست، وعندي الميرج وهو الدمج، طبعا احنا خدناه في الوورد ومعروف، وعندي الوراب تكست اللي هو يقسم الكلمه على سطرين او على 3 او على ايا كان. تعالوا نشوف دي بتعمل ايه ونشوف دي بتعمل ايه. اول لما اقول له وراب تكست هيبدا ان هو يكبر حجم الرو ويعمل لي الكلمه على سطرين. ده ممكن يكون مناسب ليا في وقت ما او في تقرير ما، ان يكون مش هينفع ان انا اعمل ميرج عشان خاطر الخليه دي انا محتاج ادخل فيها داتا، فانا لازم ان انا اقسم العنوان على حاجتين. انما عندي في الحاله اللي قدامي دي انا مش محتاج اعمل وراب تكست، او مش محتاج اقسم الستودنت ريبورت او العنوان، انما محتاج اعمل لهم ميرج. طيب انا محتاج اعمل ميرج الخليتين بس ولا 3 على حسب ما انا عايز. وبعد كده هدوس هنا ميرج سنتر، بدا ان هو يعمل ايه؟ بدا ان هو عملهم دمج مع بعض وحط لي العنوان فيهم. تعالوا نكبر كده شويه. تمام. بعد كده عندي المجموع الكلي نفس الكلام، هعمل له ميرج عشان يبقى واخد حجمه اكبر، واكبر ده خليه 14. واجي طبعا على المجموع الكلي هنا برضو اعمل له ميرج، وابدا ان انا اظبط الالاينمنت وبرضو اخليه 14. وعشان يكون واضح اكتر ممكن اديله اللون ده، وده نفس الكلام اديله نفس اللون، وبعدين اديله ثيك اوت سايد بوردر، وهنا نفس الكلام. ودي ممكن اجيبها على الشمال عشان تبقى قدام المجموع الكلي. وممكن ما اعملش ميرج، مش محتاج ان انا اعمل لها ميرج. واجي هنا واقول له كلير اول، هيبدا ان هو يشيل لي كل الفورمات بتاع الخليه، واظبط ده في النص واعمل له ثيك اوت سايد بوردر. كده هو ظبط الخليه بالشكل اللي انتم شايفينه ده. كده احنا نسقنا التيبل، ظبطنا خلاص شكل التقرير لحد ما كويس جدا. تعالوا بقى نبدا نخش في المعادلات عشان نبدا نعمل الجمع والافريج والماكس والميني والحاجات دي كلها. عندنا في الاكسل في المعادلات والفانكشنز والحاجات دي كلها، كل معادله بتعمل حاجه معينه ليها اسم. زي مثلا معادله الجمع في الاكسل اسمها معادله الصم او السمشن، دي معناها الجمع. لما عاوز اجمع نطاق خلايا جنب بعضه بختار معادله الصم، وبعد كده ابدا اديله الرينج اللي انا عايز اجمع منه الخلايا، وبعد كده يجمع على طول ويديني الفاليو او النتيجه. تعالوا كده نجرب نجمعها مره بالزائد وبعدين نجرب بالفانكشنز على طول. هقول له بيساوي، وبعدين انا عايز اجمع المواد دي كلها بتاعه ضياء، هقول له الارابيك اللي هو الدي 5 زائد الانجليش، وبعد كده زائد الفرنش، وبعد كده زائد الماث، وبعد كده زائد الكيمستري، وبعد كده زائد البيولوجي، وبعد كده زائد الفيزيكس، وبعد كده زائد الهيستوري. ويبقى انا كده عملت الجمع. طبعا خدت مني تقريبا حوالي 10 ثواني او 15 ثانيه. طبعا لو عندي كمان بقى 20 30 خليه 40 خليه 100 خليه، الموضوع ما بقاش خالص سهل، وانا كده ما استفدتش حاجه من الاكسل. هنا بقى بيخش دور المعادله بتاعه السمشن او الصم. هقول له بيساوي، معادله الصم هي كده اسمها صم SUM، بيبدا يظهر لي المعادلات بالشكل ده. ادوس دبل كليك عليها هيبدا يقول لي حط لي النمبر اللي انت عايز تجمعه. هبدا ان انا اقول له انا عايز اجمع النطاق ده. طيب النطاق ده بيتكتب ازاي؟ هقول له انا عايز اجمع من اول الدي، طبعا الخليه دي اسمها الدي 6 او الدي 6. خلاص هقول له من اول الدي 6. اول لما هكتبها بالشكل ده بدا ان هو يعلم عليها، وبعدين هقول له الى شيفت نقطتين فوق بعض، خلاص ده كده معناها الى. وبعد كده هقول له لحد الكي 6 بالشكل ده. هو اوتوماتيك حط لي الرينج او النطاق، عمل لي كده خطين على الرينج اللي انا هجمعه. وبعد كده ادوس انتر او اقفل القوس الاول وادوس انتر. طبعا ادوس انتر هو يقفل لي القوس على طول، عمل لي المجموع بالشكل اللي انا عايزه ده. طبعا بقت اسهل. طيب تعالوا ناخدها بطريقه ثانيه كمان. انا ممكن اقول له بيساوي SUM، وبعدين هفتح قوس او ادوس عليها مرتين، وبعد كده بدل ما اكتب الخلايا هدوس هنا بالكليك بالماوس وابدا ان انا اسحب لحد ما اوصل لاخر مكان انا عايز اجمع فيه بالشكل ده. هو كتبهم لي وعمل لي النقطتين وعمل لي كل حاجه، وادوس انتر. طبعا هو هنا عمل لي التوتال وجمع لي الصم بدون اي مشكله خالص. طيب تعالوا نمسح دول كده بالشكل ده ديليت. وتعالوا بقى كمان ناخد طريقه كمان اسهل واسرع في المعادلات البسيطه اللي هي زي الصم. لو انا وقفت في الخليه اللي انا عايز اجمعها وبعدين جيت هنا دوست على العلامه بتاعت الصم دي ودوست على السهم ده، هينزل لي بالمعادلات البسيطه اللي احنا طبعا هناخدها في الفيديو ده. وطبعا اول حاجه معادله الصم، هقول له ادوس عليها بالشكل ده. هو اوتوماتيك بدا يشوف حوالين الفانكشنز او حوالين المعادله اللي انا بختارها ايه الارقام اللي موجوده، وبدا يقترح عليا الرينج اللي انا عايز اجمعه. بنسبه كبيره بيقترح صح وممكن يقترحها غلط. لو انا عندي ارقام على اليمين وفوق وتحت والكلام ده ممكن هو ياخد بشكل عشوائي اي حاجه ويبدا يديني النطاق ممكن يطلع صح وممكن يطلع غلط. مهم جدا اكون عارف اقرا المعادله بالظبط، وكمان هو جايب لي الكلام ده صح ولا غلط. بعد كده طبعا هبص الاقي ان هو جامع لي من اول الدي 5 لحد الكي 5، وكمان عامل لي الرينج بشكل مظبوط. خلاص كده هقول له انتر. طيب انا كده عملت معادله صم مره، هبدا ان انا اعملها هنا وكمان مره هنا وكمان مره هنا وهنا؟ لا، الموضوع طبعا مش هعمل الكلام ده كله. برده الاكسل بيسهل عليا في حاجه اسمها اوتو فيل.
فيل. الاوتو فيل هلاقي لو انا جيت وقفت على الخليه اللي فيها الفانكشن وجيت بصيت هلاقي في مربع صغير تحت، لو رحت وقفت عليه هلاقي الماوس شكله اتغير لعلامه الزائد الصغيره دي، وبعد كده لما اجي ادوس عليها وابدا اسحب لتحت هيبدا ان هو ينزل لي بالمعادله كمان تحت بالشكل ده. طيب اللي احنا عملناه ده اسمه ايه؟ اللي احنا عملناه ده اسمه اوتو فيل او ملء تلقائي. ملء تلقائي يعني ايه؟ ان انا بقول له خد لي المعادله دي لما اعمل له اوتو فيل وانزل لتحت، خد المعادله دي وطبقها لي بنفس الاسلوب، يعني لما انزل الخيال اللي تحت هات لي النطاق اللي قدامها، ولما انزل كمان الخيال اللي تحتها هات لي النطاق اللي قدامها، ولما انزل الخيال اللي تحت هات لي النطاق اللي قدامها. يبقى انا في اقل من ثانيه عملت المعادله وسحبت بالاوتو فيل، عمل لي المعادله عندي على طبقها لي على الخلايا اللي تحت. لو انا هسحب طبعا لحد الرو 100 او الرو 200 ما عنديش اي مشكله في الموضوع ده، والموضوع بقى سهل وبسيط. وطبعا دي من الحاجات الجميله جدا طبعا الاكسل اللي بيسهل علينا، ولسه كمان لما نخش ناخد المعادلات بقى الادفانسد شويه ونشوف كمان بتسهل علينا ايه وبتعمل لنا ايه. انا كده خلاص جمعت مجموع كل طالب في كل المواد، عاوز اجمع بقى مجموع الماده لكل الطلاب. هنا بقى هقول له خلاص هدوس هنا من بره كده، دي خلاص الاوتوماتيك بتاعها صم، وبعد كده هدوس انتر وخلاص عرفنا السر. هبدا ان انا اقول له اوتو فيل واسحب لحد الاخر، هنا عمل لي طبعا المجموع وخلاص عمره ما هيغلط. حتى لو انا عايز اعمل تشيك على اي معادله زي كده ممكن اعمل سيلكت على شويه الخلايا دول كده، وبعدين هبص الاقي هنا جايب لي بيقول لي الافريج بتاعهم كام اللي انا عامل له سيلكت 85، والكاونت بتاعهم 5 خلايا، العد بتاعهم او العدد بتاعهم 5 خلايا، والصم بتاعهم او المجموع 426 وهو ده اللي مكتوب عندي هنا. طيب الخليه هنا بقى هعمل صم على العمود بالشكل ده ولا هعمل صم على الرو بالشكل ده؟ هاجي اقول له صم. هنا طبعا اقترح عليا العمود ده ممكن يبقى صح وممكن في الوقت ده ما يبقاش صح، انا ممكن اقول له لا انا عايز اجمع الرو واقول له انتر. طبعا المجموع ده لو جيت جمعته هيديني 3356، وكمان لو جمعت ده هيديني نفس الرقم، لان هنا بجمع المواد للطلاب وهنا بجمع طلاب للمواد، فهي بالنسبه لي واحد ومفيش اي اختلاف. نيجي بعد كده للمعادله اللي بعدها وهي الافريج او المتوسط. انا عايز اعرف الطالب ضياء او اي طالب من دول المتوسط بتاعه في المواد كلها جايب تقريبا كام في المتوسط الماده الواحده من المواد كلها. اقول له بيساوي افريج، ممكن اكتب المعادله بنفسي اقول له بيساوي افريج، هيبدا يظهر لي اول معادله هي معادله الافريج بتاعتي، وادوس على دبل كليك وبعد كده هبدا اديله النطاق. طبعا هديله المعادله من اول الارابيك لحد ما اوصل للهيستوري. طبعا مش هوصل للتوتال لان التوتال ده مؤشر ما ينفعش ان ادخله في اي حاجات او اي فانكشنز تخص المعادلات اللي هي مؤشرات على المواد نفسها. وبعد كده هقول له انتر، بدا يقول لي المتوسط بتاعه تقريبا 91، يعني في مواد جايب اكتر من 90 وفي مواد جايب اقل، بس المتوسط بتاعهم هو ال 91. اختصارا كده المتوسط معناه المجموع على العدد، مجموع المواد على عددهم بيديني في الاخر المتوسط. طيب دي كده الطريقه الاولى. والطريقه الثانيه ان انا ممكن اختار من هنا من السهم واقول له افريج، هيبدا ان هو يقترح عليا اي حاجه حواليه. طبعا هنا بدا يقترح، هو اقترح غلط، هو شاف فوقه في رقم وشافه على اليمين في فانكشن، فهو رشح ان هو ياخد في المعادله بتاعته الرقم مش الفانكشن اللي هي الصم. طبعا انا كده خلاص اتاكدت ان هو اقترح لي غلط، هبدا ان انا اديله الاقتراح المظبوط او اديله النطاق المظبوط وادوس انتر. بدا ان هو طبعا يديني على طول الداتا بالشكل ده. طبعا هنا بيقول لي المتوسط 83.125. هنا طبعا هبدا ان انا بقى اقول له اوتو فيل وابدا ان انا اسحب لحد الاخر، وممكن كمان اسحب لحد التوتال. واول لما اسحب كده طبعا هو غير لي في التنسيق اللي انا كنت مظبطه بتاع التوتال، بس ظاهر لي هنا ايكون صغيره اسمها الاوتو فيل اوبشن، هدوس عليها بالشكل ده وبعدين اقول له اعمل لي ملء تلقائي من غير ما تغير لي في الفورمات اللي هو فيل وذاوت فورماتنج. هو كده خلاص عمل لي ملء تلقائي وحافظ على الفورمات بدون اي مشكله. نيجي بعد كده لمعادله الماكس، هقول له بيساوي ماكس وادوس على دبل كليك، وبعد كده هبدا اديله برده النطاق لحد هنا وادوس انتر. وبعد كده اجي على معادله الميني اقول له بيساوي الميني، وبعد كده دبل كليك وبعدين ابدا ان انا اديله النطاق كله. وبدل ما اعمل اوتو فيل بقى لدي لوحدها واعمل اوتو فيل لدي لوحدها، هبدا ان انا اعمل سيلكت للاثنين وبعدين اسحب اوتو فيل بالشكل ده، وبعدين اقول له without formatting. هو كده حافظ على الفورمات وفي نفس الوقت سهل عليا كتير. يعني انا ممكن اعمل الصم هنا واعمل الافريج هنا والماكس هنا والميني هنا، وبعدين ابدا ان انا اعمل كده واسحب اوتو فيل لحد من الاخر او اخر مكان انا عايزه في التيبل عشان يبدا يطبق لي المعادلات دي بنفس الطريقه طول ما انا نازل لتحت. ويبقى انا كده عرفت المعادلات البسيطه بتتعمل ازاي، زي الجمع وزي المتوسط وزي اعلى رقم وزي اقل رقم. طبعا الحاجات دي كلها سهله وبسيطه زي ما انتم شايفين، بس كل الموضوع
الموضوع ان انتوا تمارسوا الحاجات دي كلها هتكون معاكم سهله جدا جدا. بعد ما خدنا المعادلات البسيطه دي تعالوا بقى ناخد معادله شرطيه كده لذيذه بشكل بسيط، وبعدين نبدا ان احنا في الفيديوهات اللي جايه ناخد بقى المعادله المركبه عليها نعملها ازاي. المعادله الشرطيه دي عباره عن ايه؟ المعادله دي بتديني بناء على شروط محدده انا بحددها لها بيديني نتائج ليها. يعني دلوقتي انا عندي في الريتنج انا عايز يطلع النسب الاول او البرسنتج، ودي هقول لكم بتعمل ازاي الاول، ومنها هنطلع الريت. يعني الطالب لما يكون جايب مثلا فوق ال 90% ياخد مثلا امتياز او ياخد اكسلنت، ولو الطالب جايب مثلا 85 ياخد ريت معين، ولو جايب اقل من كده ياخد ريت تاني، او على حسب الريت بتاعه ممكن في الاخر لو ما عداش ال 50% مثلا يبدا ان هو يكون راسب. نعمل الكلام ده ازاي اوتوماتيك عشان لما الارقام تتغير يبدا النتيجه كمان تتغير في نفس الوقت؟ اول حاجه طبعا هروح على البرسنتج، انا عايز اطلع نسبه كل طالب في المواد بتاعته. هقول له بيساوي نسبه الطالب بتطلع ازاي؟ بتطلع طبعا من مجموع الطالب. هقول له بيساوي المجموع بتاع الطالب ضياء اللي هو ال 5 على المجموع الكلي اللي هو الكي 2، وادوس انتر هيبدا ان هو يديني 91%. وبعد كده طبعا عشان اغير الشكل بتاعها هقول له اظهرها لي بالبرسنت، هيبدا ان هو يحطها لي بالشكل ده. خلاص يبقى انا مش هكتب البرسنت دي بنفسي ولا هضرب في 100 ولا هعمل الكلام ده خالص. انا بعد ما تطلع لي بالشكل التقليدي هبدا ان انا احط لها البرسنت بالشكل ده، وبعد كده طبعا هكمل على الجزء اللي تحتيه. بعد ما انا حطيت البرسنتج لكل طالب انا عايز بقى ابدا ان انا اعمل الريت. تعالوا بقى قبل ما نحط الريت هنا كده تعالوا نوسع العمود بتاع الاسماء شويه عشان يكون مميز عن بقيه الاعمده، ونعرف ازاي ان انا ممكن اتحكم في حجم العمود وكمان في حجم الرو. هبدا ان انا اجي على العمود كده بالشكل ده، انا عايز اكبره، هقف ما بين الحرفين في خط ظاهر قدامي لحد الماوس ما يظهر بالشكل ده، وبعد كده هبدا اروح ناحيه اليمين شويه هيبدا ان هو يكبر بالشكل ده. لو عايز اصغره طبعا هاجي ناحيه الشمال بالشكل ده وابدا ان انا اظبط الحجم اللي انا عايزه. نفس الكلام في الرو، لو انا عايز اكبر دي شويه هاجي على ما بين تو رو او الصفين واقف لحد ما يظهر لي علامه الماوس دي وابدا ان انا اوسع او اصغر على حسب ما انا عايز. طيب لو انا عايز اظبط الاعمده دي كلها تكون نفس الحجم بالظبط، كل اللي عليا بقى هنا هبدا ان انا اعمل سيلكت للاعمده اللي انا عايز اظبطهم كلهم زي بعض، وبعدين بعد ما اعمل تحديد ليهم بالشكل ده، طبعا بعمل تحديد ازاي؟ بقف تاني على الحرف نفسه بتاع العمود لحد ما يظهر لي علامه السهم دي، وابدا بعدين ادوس وابدا ان انا اسحب بالشكل ده. بعد كده بقف على اي عمود في النص وابدا ان انا اظبط الحجم بتاعه بالشكل ده، يبدا ان هم يتظبطوا بالشكل اللي انا عايزه. ممكن اصغر كمان شويه كده شكلهم كويس جدا. يبقى انا كده اقدر كمان اتحكم في المقاس بتاع العمود والمقاس بتاع الصف. تعالوا بعد كده بقى ناخد الريت قبل ما ننهي الفيديو بتاعنا. معادله الاف او قاعده الاف هي معادله ليها 3 اجزاء. بيطلب مني اول حاجه اسم المعادله عشان يعرف هو هيعمل ايه، واول لما احطها له بيبدا يديني 3 اجزاء للمعادله الاف. اول حاجه اللوجيكال تيست وهو الشرط اللي انا بحطه له الاول وبناء عليه يبدا يديني النتيجه. بعد ما اديله الشرط بيبدا يطلب مني الفاليو اف ترو، يعني لو الشرط اتحقق يعمل ايه. وبعد كده الجزء الثاني منها او الثالث منها الفاليو اف فولس، يعني لو الشرط ما اتحققش يعمل ايه. يبقى اول حاجه بديله شرط وبعدين بديله حلين او نتيجتين، لو الشرط اتحقق يديني النتيجه اللي هو بتاعه الفاليو اف ترو، ولو الشرط ما اتحققش يديني الفاليو اف فولس. وتعالوا نطبقه وبعدين بقى نشرح معادله الاف دي بشكل تفصيلي لما نيجي نطبقها في الاف المركبه. اول حاجه كده تعالوا نعملها بالايد كده بالراحه، اقول له بيساوي اي اف وبعد كده هفتح قوس. هنا طبعا بيبدا يديني كلمه اللوجيكال تيست او الشرط اللي انا عايزه. الشرط بتاعي هيكون ايه بقى؟ تعالوا كده نكتب المعادله دي كده بالعربي وبعدين نبدا نطبقها بالفانكشنز، وبعدين هقول له بقى كده بشكل بسيط خالص زي ما انا بتكلم معاكم دلوقتي. هقول له لو نسبه الطالب اكبر من او يساوي 90% اديني ممتاز، ولو اقل من ذلك اديني جيد. تعالوا بقى نحول الكلام ده كله للمعادله الاف. اول حاجه هقول له بيساوي، هبدا اقول له اف اللي هي لو وافتح القوس، وبعد كده الشرط هنا عندي ايه؟ الشرط ان الطالب يكون جايب اكبر من او يساوي 90%. هقول له البرسنت دي اللي خاصه بالطالب ضياء هندوس عليها طبعا كده اللي هي البي 5 زي ما انتم شايفين فوق في الفورمولا بار. تعالوا كده نكمل المعادله فوق في الفورمولا بار. هقول له لو البي 5 دي بتمثل لي ايه؟ نسبه الطالب، صح كده؟ هقول له اكبر من او يساوي 90%. كده شرط اكتمل ولا لسه ما اكتملش؟ كده شرط اكتمل بالظبط. بقول له نسبه الطالب اكبر من او يساوي 90%. عاوز بقى اخش على الجزء الثاني بتاع المعادله اللي هو لو الشرط ده اتحقق اعمل ايه او يديني نتيجه ايه. عشان انقل على الجزء الثاني طبعا هو دلوقتي بيحدد لي كمان المكان اللي هو واقف فيه. هو واقف دلوقتي في اللوجيكال تيست وعامل لي عليها بولد بالشكل اللي انتم شايفينه ده. بعد كلمه لوجيكال تيست كده لو جينا بصينا هنلاقي فيه كومه صغيره. الكومه دي هي دي الفاصل ما بين الجزء المعادله الاول والجزء الثاني.
هدوس له كوما، هيبدا ان هو ينقل لي الكلمه اللي كانت بالبولد على فاليو اف ترو. بس قبل ما اعدي الحته دي، مش كلكم او مش كل المستخدمين بتوع الاوفيس هيكون عندهم ان اللي بينقل المعادله من الجزء للجزء ان هي الكوما، لا ممكن يكون الفاصله منقوطه وممكن يكون الكوما. تعالوا نعرف دي ازاي. هرجع تاني اقول له طبعا بيساوي، انا واقف طبعا في الخليه دي بس هكتب المعادله فوق في الفورمولا بار، وبعدين هقول له اف وافتح قوس واقول له لو النسبه بتاعت الطالب اللي هي جوه البي 5 اكبر من او يساوي 90%، ده كده الشرط بتاعي اكتمل. وبعد كده هبدا انقل بالكوما. انا هنا بلاقي بدل كلمه الكوما دي هلاقي فاصله منقوطه، معنى كده ان هو بينقل من المعادله للجزء للجزء بالفاصله المنقوطه او بالكوما. طيب لو انا جيت حطيت الفاصله المنقوطه هبص الاقي بعد ما احطها المعادله ما نقلتش معايا، معنى كده ان في عندي حاجه غلط. هبدا ان انا اكتب الكوما هتلاقيها نقلت معايا. لازم وانا بكتب المعادله بتاعتي اكون عيني على السيمبل دي عشان ما المعادله مش بعد ما اخلصها يبدا يديني ايرور، وما طبعا ساعتها هيبقى الموضوع صعب شويه ان انا ابدا ان انا احل الخطا بتاع المعادله. بعد كده هخش على الفاليو اف ترو بقى. انا عايز لما الشرط يتحقق يعمل ايه؟ ننزل نقرا تاني الكلام. لو نسبه الطالب اكبر من او يساوي 90% يديني كلمه ممتاز. طيب ممتاز دي ايه؟ رقم ولا تكست ولا ايه بالظبط؟ طبعا كلمه ممتاز دي كلمه نصيه او تكست. لما اجي اكتب تكست جوه الفانكشن لازم احطه بين هاي كوتيشن او علامات تنصيص. هبدا انا اكتب له علامه التنصيص طبعا بالشيفت وبعدين علامه التنصيص اللي هم اتنين جنب بعض مش واحده بس، ومش هينفع اعمل واحده وبعدين احط جنبها واحده ثانيه، لا لازم الاثنين مره واحده. وبعد كده هكتب كلمه ممتاز وبعدين هقفل التكست برضه بعلامتين التنصيص، ويبقى انا كده خلصت الفاليو اف ترو ان هو لو الشرط اتحقق هيديني الممتاز. بعد كده هنقل على الجزء اللي بعديه بالشكل ده، طبعا نقل على الفاليو اف فولس وبعدين احط له علامه التنصيص برضو عشان اكتب له كلمه جيد، واقفل ده بعلامه التنصيص وبعدين هقفل الكوز بتاع المعادله وادوس انتر. طبعا هو هنا اوتوماتيك شاف الرقم كام، لقاه فوق ال 90% كتب لي كلمه ممتاز. لو انا غيرت الرقم ده بايديا وخليته 85 هيبدا ان هو يغيره ويخليه جيد. هعمل كنترول زد عشان يرجع المعادله تاني، وابدا ان انا هقف بالشكل ده وبعدين اعمل اوتو فيل للمعادله بالشكل ده، وبعدين هقول له طبعا وذاوت فورماتنج عشان ما يبوظش التنسيق. هو هنا كل اللي فوق ال 90% او يساوي 90% اداله ممتاز والباقي كله اداله جيد. لو انا جيت على اي طالب من هنا تامر مثلا بدل 75 هديله 92 مثلا في الرقم ده، ساعتها جاب 86. ممكن اجي هنا كمان اديله 95 88 ونديله كمان رقم كبير هنا كمان 92. تعالوا نبص بقى على النسبه دي ونبص على الريت كمان. هدوس انتر بقت 90 وتحولت على طول لجيد بالشكل اللي انتم شايفينه قدامكم ده. وطبعا كده يبقى احنا عرفنا معادله اف الشرطيه. طبعا دي كده اف البسيطه. الفيديو اللي جاي ان شاء الله هناخد معادله اف بس المركبه، اللي هو بقى عشان اقول له بقى لو فوق ال 80% يديني ريت مختلف، ولو فوق ال 70 يديني ريت تاني، وبعد كده ممكن اديله 5 6 شروط او ممكن 7 8 شروط وبناء عليهم يديني نتائج مختلفه. وفي نهايه الفيديو اكتبوا لنا ايه اكتر حاجه استفدتوها في الفيديو ده، وايه اصعب حاجه في الاكسل اللي نفسكم تتعلموها علشان ننزل لكم بيها فيديو. وما تنسوش تعملوا لايك للفيديو وتشتركوا في القناه، ولو استفدتوا من الفيديو ده طبعا تعملوا شير للفيديو علشان الاستفاده توصل لاكبر عدد ممكن. وطبعا تتابعوني على مواقع السوشيال ميديا وتشوفوا كل فيديوهاتي. ولنا لقاء باذن الله. سلام.